موضع جسيم يتحرك على طول محور إكس ويعتمد على الزمن طبقا للمعادلة التالية، حيث إكس بالأمتار وتي بالثواني. فما هي وحدات الثوابت سي وبي؟ ولنفرض أن قيمهم 3 و2 على التوالي. عند أي زمن سيصل الجسيم إلى أكبر موضع موجب لإحداث إكس من تي 0 إلى تي 4؟ ما هي المسافة التي سيتحركها الجسم؟ ما هي الإزاحة؟ أوجد السرعة المتجهة في الأزمنة التالية. أوجد العجلة في الأزمنة التالية. الحين أول شيء لازم نكتب المعادلة. فالمعادلة قايل لي إن هي x c t q سكوير ماينس b t أس 3. راح أعوض بالثوابت. قال لي إن السي ب3 والبي ب2. إذا راح أقول x السي هي ب3 ف3 تي سكوير ماينس 2 تي كيوب. الشغلة اللي لازم تعرفها أن في المعادلة الطرف الأيمن لازم يساوي الطرف الأيسر. فالطرف الأيسر إذا كان بالأمتار لازم هذا كله يكون بالأمتار، لازم كله يعطيك متر. لازم تعرف هالمعلومة. الحين نبي نطلع وحدات الثوابت 3 وال2. شو الحل؟ راح ناخذ الحد هذا ونساويه بالطرف الأيسر. إذا راح نقول x يساوي 3 تي سكوير. راح نعوض بالوحدات. الإكس وحدتها بالأمتار لأن هي دالة المسافة، والتي وحدتها بالسكند لأن هذا زمن، وهذا اللي قايل إياه بالسؤال. لا ننسى الربع. فنبي نعزل الحين الثلاثة. فتقدر تقول نقسم الطرفين على اس سكوير، أو تقدر تقول المضروب في المجهول تحت. إذن 3 تساوي متر على مربع الثانية. لا تنسى أن هذا راح يروح مع هذا. فإذن هذه هي وحدة السي. الحين خلنا نوجد وحدة البي اللي هي رقم 2. نفس الشيء x يساوي 2 تي كيوب. راح نعوض بالوحدات ونقول المضروب في المجهول تحت 2 المتر فوق. وطبعا في هذه الحالة راح نعتبر المجهول هو 2 ومو مجهول بالواقع، لكن احنا راح نعتبره بهالطريقة هذه عشان نعزله نودي الاس لتحت. متر على مكعب ثانية. فإذن هذه هي الوحدات. فإذن شكل المعادلة الجديد 3 متر على مربع الثانية، كل هذا مضروب بالتي سكوير، و2 متر على مكعب الثانية، وكل هذا معامل تي كيوب. تقدر تتأكد إذا كان الحل صحيح. قلنا الطرف الأيمن لازم يكون نفس الطرف الأيسر. فخلنا نعوض الإكس بالأمتار، هذه نخليها نفس ما هي. التي سكوير راح نعوض عنها بالثواني. لاحظ أن هذه راح تروح مع هذه وهذه راح تروح مع هذه. فإذا الشكل الجديد متر يساوي 3 متر ماينس 2 متر. 3 ناقص 2 يعطينا 1. فإذا متر يساوي متر. فإذا أنا حلي صح. الحين خلينا نحل البارت سي. البارت سي يقول يبي أكبر إحداثي موجب يصل إليه الجسيم من الفترة تي 0 إلى 4. الحين هو يبي أكبر إحداثي للسين، إحداثي سيني موجب من الفترة من 1 إلى 4. فإذن راح نعوض بدالة الموضع على طول. فراح نقول x عند الصفر. فالمعادلة هي 3 تي سكوير، راح نعوض عن التي بصفر، ماينس 2 تي كيوب. كل هذا راح يعطينا صفر. نفس الشيء مع الواحد. مع الواحد راح يعطينا 1.
راح نكرر مع الاثنين، كله تعويض مباشر، ونعوض بعدها بالآلة الحاسبة. راح يعطينا -4. ولما نعوض بالثلاث راح يعطينا -27. طبعا هذا كله متر. وآخر شيء بالأربعة، فراح يعطيني -80 متر. لاحظ أن أكبر إحداثي موجب سيني اللي هو عند الواحد. الحين خلنا نرسم عشان تتضح الصورة. هذا هو خط الأعداد، والبارتكل عند التي 0 كان عند الأصل، وهذا هو البارتكل. بعدها بعد ثانية تحرك، صار على بعد متر واحد من الأصل. الحين في الثانية الثانية تحرك من واحد ومر بالأصل. فلاحظ هني في المرحلة الأولى قطع متر واحد، ولما رجع من الواحد للأصل قطع هم من متر واحد، وبعدها كمل طريقه من الأصل لما وصل إلى -80. يعني ما هي المسافة الكلية؟ المسافة الكلية لازم أجمع، فالإشارات السالبة لازم أتجاهلها. إيش راح أقول؟ فهذا متر، هذا مترين، بعدين من الأصل إلى 80 هذا 80 متر، فالمجموع الكلي distance total distance، لاحظوا أنه هو متر واحد راح ناحية اليمين، وبعدين رجع متر واحد ناحية اليسار، بعدين كمل من الأصل إلى اليسار 80 متر، فالمجموع 82 متر. هذه هي المسافة الكلية. ما هي الإزاحة؟ هذا هو المطلوب اللي وراه. الإزاحة هي الموضع النهائي ناقص الموضع الابتدائي. الموضع النهائي اللي هو -80 كان، والموضع الابتدائي كان 0، لأنه هو بدأ عند الأصل، فالإزاحة -80 متر. علامة السالب هني تدل أن الجسيم قاعد يتحرك ناحية اليسار. الحين هو يبي السرعة المتجهة، ايش راح أسوي؟ لازم أشتق دالة المسافة. فدالة المسافة كانت ويانا أن هي الإكس تساوي 3t سكوير ماينس 2t كيوب. فراح اشتق، راح آخذ dx على dt. فراح أطبق الباور رول. شو تقول الباور رول؟ إذا كان عندك متغير لا أس معين مثل 2، إذا تبي تشتقه راح تنزل الأس لتحت، تنقص من الأس الأصلي 1. ف2 مضروبة بإكس. راح نطبق الباور رول نفس الطريقة على المعادلة هذه. فإذا 3 راح ننزل الأس لتحت، 3 ضرب 2 تي، ونفس الطريقة هني هم 3 راح يكون 2 ضرب 3، والنقص من الأس 3 1. دي اكس على دي تي يعني اللي هي الفي، راح تعطيك دالة السرعة، لازم تعرف هالشيء. 3 ضرب 2 6 تي، ناقص 2 ضرب 3 6 تي سكوير. الحين راح أعوض.
هو يبي السرعة في الأزمنة الواحد والاثنين والثلاثة والأربعة، فراح أعوض على طول. راح أقول V عند الزمن 1 ثانية 6 ضرب 1 ناقص 6 ضرب 1 سكوير، فراح يعطيني 0. راح أعوض بالاثنين، 6 ضرب 2 ماينس 6 ضرب 2 سكوير، هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيك 12 متر على الثانية. نفس الشيء إذا عوضنا بالثلاثة راح يعطيك سالب 36 متر على الثانية. على فكرة الإشارة السالبة تدل على أن الجسيم قاعد يتحرك ناحية اليسار. لاحظ أن سرعته كل ما اتجه ناحية اليسار قاعد تزيد. الحين المطلوب اللي وراه هو يبي مني العجلة هي مشتقة السرعة، هذا لازم أشتق السرعة. معادلة السرعة هذه أو دالة السرعة، فراح أقول dv على dt. 6 الأس هني 1 راح أنزله لتحت، فينضرب ب6 ما يغير منها شيء. راح أطرح من الأس 1 2 راح تنزل تنضرب ب6 t. الحين لما يكون عندي أس 1 ناقص 1 أو 2 ناقص 2 راح يعطيك t أس 0 والتي أس 0 1. فإذا الدي في على دي تي هذا يعطيك العجلة 6 ماينس 12 تي. الحين راح نعوض نفس القيم. لاحظ أن أول شيء هو تحرك بعجلة، تحرك ناحية اليمين، بعدين الثانية بعد مرور ثانيتين راح يتحرك بعجلة بس ناحية اليسار. بعد مرور 3 ثواني راح يستمر بالتحرك بالعجلة ناحية اليسار. بعد مرور 4 ثواني هم راح يستمر بالتحرك ناحية اليسار. لاحظ أن إشارات السرعة وإشارات العجلة متوافقة، يعني الجسم قاعد يتسارع ناحية اليسار.